علي بكيتيني يا قلبي يا عيني يا مطيعة يا حياتي. يجي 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 مو بعيد يا قلبي مو بعيد يا حياتي يا عيني بكيتيني بهالمقطع. شلوني شلون قوم حمود وقوم عبود وقوم جاسم. يا هلا ومية هلا بيك. هلو اجون خطار، خلنا نسوي روح نايم. يا اهلا وسهلا بيك خيي، شلونك انت؟ شلون الولد؟ الحمد لله زينة انا. تفضل تفضل جوا. يا هذا منو عندكم نايم هنا؟ هذا علياوي ابني. هسه قوم قوم ولك سلم على عمتك. قوم. ما اقوم منا لو مو عمتي، لو تجي كارينا كابور. لا لا لا، ها ابويا وين كنت ولك؟ كنت طالع برا. ليش ما لابس قمصله؟ الله طيح حظك. ابن القندره. اقول لك ابويا ليش الضربة؟ هيك ضايج بكيفه وضربته، تريد تنكتل وياه؟ لا ابويا الضربة بس تكون بسبب. شلون والله؟ انا اقول لك شلون، دز على جقار، اذا جاب لك ماك قل له اريد اوسكار وسطره، اذا جاب لك اوسكار قل له اريد ماك وسطره ونعل والدي. قاعد اوقف لي خلنا نرجع له. تعال ولك روح جيب لي جقاير. ابويا تريد ماك لو اوسكار؟ ليش ما لابس قمصله ابن القندره؟